انا اول مره في حياتي اشوف شيطان ماشي على الارض. بقول له يا ابني اهلك خايفين عليك، يقول لي يولعوا. يا حبيبي هتروح النار، يقول لي انا يابا عايز اروح النار، انا بحبها ليك فيه. الغريبه لما اكتشفت بقى ان وراه بيت قمه في الاحترام، قلبها بيتقطع عليه في كل لحظه وبتدعي له في كل صلاه، اب مسخر كل امكانياته عشان ابنه يفلح، والنتيجه كائن غريب غير مسؤول داخل على الثلاثينات ولسه بيسقط في دراسته، بياخد مصروفه من ابوه. فاكبر مثال ممكن تشوفه في حياتك لحاجه الظاهر منها غير باطنها خالص. الظاهر راجل طول بعرض بشنبات، والحقيقه طفل اخره تالتة تالت، طفل عمال يجري ورا الحلويات مش اكتر، مع اختلاف بس ان حلوياته ما بقتش في السوبر ماركت. طفل مش مدرك اي معنى لاي حاجه حواليه. وسامحوني في اللي هقوله، بس هو ليه حق في كل حاجه بيعملها، واللي وصل له ده طبيعي جدا. لان الطفل ده وهو عنده 10 سنين مامته كانت بتعمل له السندوتشات وهو رايح المدرسه، مع انه مش اكتع وكان ممكن يعملها بنفسه. كان بيرجع من المدرسه يلاقي اوضته متروقه مع انه مش مشلول، وكان ممكن يروقها بنفسه من وهو عنده 5 سنين مش 10 سنين. الطفل ده كان بيخلص اكل يتغسل له مواعينه بدل ما يغسل هو مواعين البيت او على الاقل حاجته اللي اكل فيها. الطفل ده اتعود ان اي حاجه عايزها بيطلبها من بابا، لدرجه انه بقى عنده 25 سنه ولسه بياخد مصروف من ابوه اللي عنده 50 سنه، مع ان الطبيعي ان يحصل العكس وفي السن ده يبقى هو اللي بيصرف على ابوه. طبعا في اللي متخيل ان اللي انا بقوله ده جنان، 25 سنه ده لسه متخرج وبيشق طريقه ومحتاج اللي يساعده، مع ان 25 سنه ده يعني لو هيعيش 50 سنه يبقى كده خلاص فات نص عمره. ربطنا المسؤوليه بسنين الدراسه، فطول ما هو بيدرس احنا عبيد وخدم عنده لحد ما ينجح ويتخرج، ويا ريته نجح. فقدمنا للمجتمع مسخ عباره عن طفل عنده تاخر بس شكله وسيم فمش باين عليه. لو اديته فلوس في ايده يفسد، لو سبته لوحده يموت ما يعرفش يتصرف. لسه بقى بعد ال 25 هيبدا يحتك بالحياه عشان يتجوز وهو عنده 30 سنه، ما طبعا هينفصل بعدها ب6 شهور عشان مش عارف يعني ايه مسؤوليه. ابنك اول 7 سنين في حياته العب واضحك معاه على قد ما تقدر. تاني 7 سنين تربي وتفهم وتخليه يشيل مسؤوليه نفسه في البيت وهو اللي يخدمك مش العكس، وتفهمه ان ده الطبيعي فيكبر وهو بيحب كده. 14 سنه ده يكون مدرك ادراك كامل يعني ايه مسؤوليه، وبيشتغل جنب دراسته او بيتعلم حاجه بيحبها بدل ما هو قاعد على الفيس بالساعات جنب دراسته. 14 سنه يكون بيصرف على نفسه جنب دراسته عادي جدا، ده مش خيال علمي. انجح لعيبه في الانشطه الفرديه زي الاسكواش والفنون القتاليه كانوا بيتمرنوا وبياخدوا بطولات وهم في ثانويه عامه، وبيكونوا من الاوائل في نفس الوقت، وبياخدوا درجات تفوق رياضي كمان. فما تطلعش ابنك اكتع. الثانويه العامه مش محور الكون، وثالثه اعدادي مش هتطلعه عالم ذره، بدليل كم الساعات المهول اللي بيضيع على السوشيال ميديا في الفتره دي. خليه يشتغل ويصرف على نفسه جنب دراسته بدل ما يطلع من ثالثه اعدادي مرتبط وخاربها مع بنات الناس. 15 و16 و17 سنه ده عز وقت القوه والصحه، خليه يتمرمط والدنيا تيجي عليه فينشف. خلي الدنيا تيجي عليه وانت جنبه فتلحقه وتسنده، بدل ما كده هتسيبه غصب عنك والدنيا هتيجي عليه ومحدش هيلحقه ساعتها. ولو كبرت وربيت وفهمت وعملت اللي عليك والواد برضه طالع شيطان، خلاص سيبه يولع، انت مش هتتحاسب مكانه. الام بتكلمني منهاره ومش قادره تاخد نفسها من العياط عشان ابنها عنده 27 سنه وخايف عليه ومستقبله بيضيع، واول ما اتكلم معاه يقوم شاتمها ويقول لي دي ما بتفهمش. يا امي خلاص 27 سنه ده حسابه على ربنا، انت صبرت وتعبتي. حياتك دلوقتي ربنا هيحاسبك انت عليها ضيعتيها في ايه، ومش هيقبل منك انك تضيعي عمرك على راجل بيضيع عمره. امي ما تبكيش عليه كانك انت خلاص ضمنت جنتك وهو كل همك. ابكي لنفسك، ابكي لنفسك، وما تحبوش ولادكم حب مرضي يوديهم في داهيه وتروحوا معاهم فيها. سيبوهم ينحرفوا فالدنيا تدعكهم فيفوقوا ويتوبوا ويرجعوا لربنا، وساعتها هيعيشوا خدامين تحت رجلكم لحد اخر عمرهم. انما تدخلوا في حرب معاهم عشان تصلحوهم بعد ما عدوا ال20، انا اسف وانا بقول انها حرب خسرانه وعمرها ما كسبت. اللي ما ترباش من صغره لو الدنيا ما ربتوش وهو كبير عمر ما الكلام والخناق بينفع معاه، حتى لو اللي بيكلموا مين. سيبوهم حتى لو ماتوا على كده، ده اختيارهم اللي مش هتقدر مهما بذلتوا من مجهود تتحكموا فيه. سيدنا نوح عليه السلام من افضل دعاة البشريه للاصلاح، ابنه مات قدام عينيه وما عرفش يعمل له حاجه، وربنا ما قالوش انت ازاي ابنك ما يبقاش معاك. الايه بتقول بسم الله الرحمن الرحيم ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. ده مش من أهلك ولا هو منك، فما تعملش كده في نفسك. سيبوهم يغلطوا مش عشان انتوا بتكرهوهم، سيبوهم عشان انتوا بتحبوهم وعارفين ان ده آخر أمل ان ربنا يصلح حالهم. ربنا يهدينا جميعا. سلام.